شبعوا فيا سبان بسبب stream درتو مع افريقيا من جنوب الصحراء. فهاد الفيديو هذا بلال كيهضر علاش وكيفاش شبعوا فيه سبان، حيتاش هو دار فيديو على كذا. حنا غندخلوا نشوفوا ونعطيو الراي ديالنا، هادشي اللي عطا الله. donc الدراري ديال يوتيوب، donc الدراري ديال يوتيوب، let's go. donc الدراري ديال يوتيوب قولوا السلام للدراري ديال stream، الدراري ديال stream قولوا السلام للدراري ديال يوتيوب في الشاط. اخر فيديو ولا اخر conversation ولا اخر interview درت في ال chaîne ديالي الثانية مور بلال No Filter، درتها مع واحد الساط ايفواري ساكن في المغرب. هذا هو الفيديو اللي كنهضر عليه. هذا الساط هذا اختار انه يعيش في المغرب ويخلي اوروبا، حيت الا دخل شي شوية ال conversation غادي تلقى باللي هاد الدري كان ساكن في بلجيكا ولا ما فرنسا ورجع، ما رجعش لكوت ديفوار انما رجع للمغرب. انا اللي عجبني ولا اللي خلاني نت intéressa هو انه كيهضر بالدارجة مزيان. كتبت انا كنهضر بالدارجة احسن من المغاربه، شوية exagéré، ولكن غير باش نشرح لبنادم ونوصلوا على انه vraiment كيهضر. ماشي باش تشرح لبنادم وتوصل ليه، باش تجيب ال views، فهمتي؟ انا كنحترم بلال، كنتفرج فيك وفهمتي وكتعجبنا الصاد، باش تجيب ال views. هادشي اللي عطا الله، كيهضر بالدارجة احسن من المغاربه، صافي. هادشي اللي انت درتي en général كدا باش بنادم يدخل يوراك يشوف شكون هاد خونا اللي كيهضر بالدارجة احسن من المغاربه، وهادشي اللي كاين. اما شي حاجة اخرى، كاع الحب لك يا اخي بلال. بالدارجة بطلاقه، وقيلا كاع في ال conversation ديال ساعات المكانة يلاه مرة وحده اللي ما زقلها في شي كلمة. حتى لهنا مزيان، conversation ما بين جوج الناس، واحد مغربي وواحد ايفو. اجي، ما بانش ليكم بلال مستريسي؟ ماشي بحال ديما ولا ما عرفتش، جيني مستريسي شويه. فواري ساكن في المغرب، زعما ما كانش كيبان ليا فيها مشكل، ولكن المشكل وقتاش غادي يبان ليا؟ غادي يبان ليا في les commentaires. الدراري ديال غيبان ليا في les commentaires vraiment خربقني، حيت ال hate اللي بان في les commentaires نعاكس على حيت بزاف الناس طالبوا على انهم يسينياليو كاع الفيديو، ما عرفتش علاش. donc شوف، الا كنتي كتفرج في شي واحد وبان لك شي فيديو ماشي هو هذاك، راه ما تنساش بلي راه داك خونا مثلا دار واحد 100 فيديو ولا 150 فيديو ولا يكون دايرها 30، ديرهم وعجبوك، فهمتي؟ يعني الا ما عجبك شي فيديو من دوك الفيديوهات ديالو، خلي للسيد like، عطية نصيحه، فهمتي؟ no hate، no حتى شي حاجه، هضر ووصل النقد البناء. ما عمرك ما تبقى غتهضر داكشي. كنشوف بزاف، انا راه لاحظت هاد القضية هادي. سينيال الفيديو، وهاد ال hate هذا انعكس على جوج حوايج، انعكس على ال monétisation، الفيديو تضرب بالصفر، يعني ما طلعوش فيه الاشهارات. وقيلا حتى هذا الانسان اللي وصلو التيكت في يوتيوب حتى هو مع هاد خوتنا في كومونتيرات. واللعيبة الثانية هو انه ما حدو تضرب بالصفر وتسينيالا، ما وصلش لبنادم اصلا. donc imagine فهاد la chaîne هادي اللي فيها ال views زوينين، مثلا 271، 134 تقريبا، هذا 100، 207، 167، 195، كنهضر على خي بلال، انا كنتفرج فيك، فهمتي؟ عندك واحد ال point، اي الفيديو فاش كتضرب بالصفر راه ما كيوصلش، ولكن واحد ال point اخرى اللي ما رديتيش ليها البال هي الساط we are not interested، فهمتي؟ راه بنادم ما مانتريساش، راه المغاربة راه ما بقاش عندهم الجهد باش يتفرجوا في شي واحد ما مانتريسينش ليه. راه انا تفرجت لك الساط في كاع الفيديوهات ديالك، فهمتي؟ من الاول حتى الاخر، ولكن une fois بديت كنتفرج في هذا الفيديو ساعه، فهمتي؟ ساعة ما literally حبست في ال partie فاش قال خونا هضر مع الوالدة ديالو وصيفطات لي، فهمتي؟ عاوناتو كذا باش يجي للمغرب يستقر في كازا، فهمتي؟ من تما حبس حيتاش ما جانيش الفيديو intéressant الصاد. هادشي اللي كاين. الاف، هذا الفيديو ضرب غير 40000، الشيء اللي كيطرح بزاف ديال التساؤلات. غريبة هذه القضية انه ضرب غير 1000. donc كاين مشكل. فاش كتهبط الكومونتيرات تشوف هذا المشكل، كتلقى مثلا دخينا هذا كيقول لك كلنا من اجل مناهضه الظاهرة الشنيعة للتطبيع مع عوازه والوان الطيف. قوتي اخي بلال بهذا stream، خصوصا حنا في هذا الوقت كنديروا حملات ضد هذا الاستعمار والتهمجيات اللي كيديروا في بلاد. over هادشي، over هادشي، ماشي شي حاجة normal. ما فهمتش دابا، normalement فهمتي، عندي صحابي عداوة وكذا وما كاينش مشكل، ولكن كنديروا حملات ضد هذا الاستعمار والتهيماجيت، متفق معاه. شوف، التهيماجيت en général متفق معاك، دير كذا حمله من حقك، انت مواطن. كما الصبليون حبس عليك الحدود ما تدخلش، حتى المغرب خاصو يحبس الحدود على دوك الدول الافريقيه. بنادم كيدخل كيدير التهميش، من حقك، فهمتي؟ ولكن ما توصلش لدرجة العنصريه. ما توصلش لدرجة ديال انك تضرب بنادم ولا تعاير وكذا. اي كاينين واحدين منهم كيضربوا عباد الله في كازا وكذا وكيكريسيو وداكشي كامل، ولكن راه كاينين بزاف د الناس اخرين اللي ما كيقيسوا حتى شي واحد. راه la plupart اللي كنعرف راه des ingénieurs، راه ال prof ديالي في المدرسة ديالي راه عزي والرجوله وكيعاونك وكيخدم معاك في ال projet، ماشي غا عزي عزي واش كتعاير. راه كاينين des cadres عزاوه، راه ماشي وعزاوه ولاد البلاد، ماشي حتى عزاوه برانيين. راه عندهم واحد الفكر عنصري، راه بغاو يردوا شمال افريقيا كله كحل، لحقاش كيقولوا افريقيا ديالهم. داكشي علاش كنشوفوهم عمروا المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، مصر. الا ما تيقش يقلب عليها راه مشهورة بلال. عاوتاني هذا ال commentaire هذا جاني تخربيقه. دابا هما راه ماشي كيقولوا راه افريقيا ديالهم، هما راه الا شفتوا راه كاينين بلدان افريقية فيها البويض اكثر من الكحل. هما علاش عمروا الجزائر، تونس، ليبيا، المغرب؟ عمروا حيتاش كيحرقوا، حيتاش هاد الناس دايرين طريق باش يمشيو للصبليون، باش يمشيو لإيطالي، باش يمشيو لالمان، باش يمشيو لفرنسا. هما راه ما جايينش حبا فيك، راه لا يقولون ان المغرب راه كتعيش فيه عيشه واعرة وهادي، هما راه دايرين طريق. ولكن هما تحبسوا في المغرب، la plupart ديالهم تحبس في المغرب، ما قدرش يكمل، ما قدرش كيجمع فلوس ويمشيو يكملوا الحريق ديالهم وداكشي اللي كيدير. خربقتيها في هذا الفيديو، خربقتها في فيديو اللي هو conversation مع انسان ساكن في المغرب كيدوي بالدارجة و الصراحة ما جاني حتى شي مشكل في ال conversation اللي دار مع السيد، فهمتي؟ انا ما كنت interested ليها، ما جاتني conversation عادية اللي تقدر ديرها مع صاحبك في الزنقة، اللي تقدر تهضر معاه، ما كاينش مشكل، فهمتي؟ ولكن دابا المغاربة ما apparemment كيبان ظريف على حسب ما بان لي، انا ما كنعرفوش شخصيا ولكن كيبان ظريف، دري زوين. ما بغيناش ستريمات مع العناطز. هذا هو افيخاي ادرعي ديال الكيان المحتل. الدراري كلشي dislike الفيديو، ما بغيناش بروباغندا اللي تخلينا نبغيو الكحلين. خويا كنتي عزيز mais سير. كيفاش بروباغندا اللي تخلينا نبغيو الكحلين؟ واش عاد بديتو كتعيقوا بالله راه الكحلين فينا ومعانا وكبروا معانا حتى 2025؟ راه عقشو معطلين اصاحبي، الا نايضين حتى 2025 عاد ما بغيناش الكحلين. راه من 2009 اصاحبي وبنادم كيجي للمغرب وكيدوز كيكمل، وقبل من 2009 ولاد 2008 تا 2007. على ود ال ads بعتي الماتش، مسح هاد ال ads، اني اصلا الفيديو ما صورت فيه حتى درهم. اخر stream بعتي الماتش، بعتي الماتش، بعتي الماتش. اول فيديو خريتي فيه مشيت والعنطيز، ما كانش عليك دير هاد stream. واش بغيتو ترجعوا لنا هاد الكحالش عادي؟ الدراري راه vraiment موجه ديال الحقد، موجه ديال الحقد الصاد، ماشي حتى على هاد السيد هذا ولا على الافارقة جنوب الصحراء ولا الناس اللي ساكنين هنا في المغرب جاوا سكنوا في المغرب، وانما عليا حتى انا كيسبوني حتى انا. والهاشتاغ هو unfollow، كاع unfollow من عندي. علاش unfollow شي واحد كيعجبك اصاحبي حيت دار فيديو مع عزي؟ راه خاصك تكون في ال pic ديال ال racisme اصاحبي، راه c'est pas logique، فهمتي؟ راه الصراحة هادشي c'est pas logique. والهاشتاغ هو save Morocco. OK انا ما عارفش هادشي طاري في المغرب، واش طاريه شي حاجة هاد الهاشتاغ داير في فيسبوك، كاينه شي حاجة مؤخرا. ولكن نهضر لكم عليا انا كنت انسان كنقول باللي حنايا المغاربة ماشي عنصريين، وكنت كندافع على هاد الفكرة هاد، كنقول باللي المغاربة واحد لا راه المغاربة عنصريين، فهمتي؟ من نهار الوالدة ديالي كنت هضرت مع شي واحد وتقول واه راه عزي، اش كغدير بداك العزي تصاحبتي معاه؟ دابا كان واحد عشيري عزي وما قالت لي اش دير بعزي تصاحبتي معاه وهادي، صافي من تما عرفت كاينه العنصرية. ولا شر لي الشراوت جون بابتيست، الدري هذا عشيري، فهمتي؟ دري الرجولة، فهمتي؟ ما كاينش، كان كيعاوننا في français العيبات هذيك النقيل دايزه، انا كنا نقل في العربية وهو كينقلنا في français، فهمتي؟ ونجحت انا وهاد الدري هذا، فهمتي؟ الشراوت ليك bro. الشعب مرحب بالثقافات الاخرى، المغاربة واحد الشعب اللي ما عندوش مشاكل مع الشعوب الاخرى. donc كنت vraiment كنت درت واحد les interviews ما لحقتهمش، هو انه كنسول بنادم واش المغاربة شعب عنصري، وسولت بزاف الناس من افريقيا جنوب الصحراء وقال لك المغاربة لا ماشي شعب عنصري. ولكن دابا بديت كنبدل الراي ديالي، من غير لا كانت اصلا البروباغندا هي هذه النيت، يعني هادو اللي كتبوا هاد الكومونتيرات اصلا مدفوعين باش يكتبوا، ما عندي وليت مدفوع ولا مخلص باش ندير هذا الفيديو. شكون قال بلي الاخرين ما مدفوعينش انهم يكتبوا اولا كاين شي لعيبه؟ حيت بديت كنشوف في الكومونتيرات كنلقى les chaînes، بزاف ديال les chaînes اللي صايبهم يلا مكريين، وحتى الكومونتيرات في انستغرام طلعوا لي في واحد ال reel، les chaînes يلا مكريين اولا كيحطوا ريلات على هادشي. ما عرفتش، I don't، بيني وبينكم ما مسوقش، I don't give a shit about كيفاش هاد السياسة خدامه. كنهضر لكم على الراي ديالي انا كبلال، فهمتي؟ ما سوقي في حتى شي حاجة اخرى، ولكن شنو كيفاش كنشوفها. داكشي اللي بغينا اخي بلال، قول لينا انت كيفاش كتشوف. بلي وانا العنصرية كاينه كما قلت لكم، كاينه عند جميع الشعوب، وحنايا ناس كنبغيو، هذه في الطبيعة ديال البشر من العنصرية من شحال هادي وهي كاينه وغتبقى وما عمرها غتحيد، هادشي اللي كاين. اجي ما نسميوهاش العنصريه، وانما نسميوه على انه ناس، اي انسان في العالم كيبغي يداوي العرق ديالو على الناس الاخرين، ولكن فاش كتحط فهاد اللحظة هادي انت هضرتي على تصفي العرق ديالك، فين عرق اصاحبي عندك؟ كيفاش غتصفي العرق ديالك اصاحبي؟ راه المغاربة كاملين عروق، راه اللي من جنوب الصحراء، اللي من الجزيرة العربيه، اللي من الامازيغ، اللي من الاسباني، اللي من فرنسا، اللي من فرنسا، اللي من راه تخربيقه ديال العروق اصاحبي. راه ما غتلقاش حتى مغربي. اي المغاربة هو الشعب الوحيد اللي يمشي يدير l'ADN، يمشي يدير ال test ديال l'ADN غيلقى 70 دوله، حيت القوافل وكانوا كيدوزوا والناس كيتزوجوا والحياة كدا، حيت حنا جينا في واحد البلاصة استراتيجيه. راه هذه هي الفكرة الغلطة ديال بنادم باغي يدير العرق ديالو، فهمتي؟ راه ما كاينش عرق ابيض، ما كاينش عرق اسود، اي راه كاين البويض وكاين الكحل وكاين الخراوي وكاين الدراوي وكاين، ولكن هذا يعني ان راه هذاك احسن من هذاك بشي حاجة اصاحبي، فهمتي؟ راه انت مغربي، راه انت براسك اصاحبي راه قهوي وقهويه، فهمتي؟ علاش غتبقاو هكا؟ راه المشكل دابا الا كنتي انت اللي كتشوف فيا، كنتي انت مليونير ياك، وتلاقيتي بعزي وتلاقيتي بشي عزي مليونير، واش غتبقى تقول هذاك عزي؟ واش غتمشي تهضر معاه عادي بحالك بحالو؟ حيت شنو المشكلة هنايا؟ هو ان هاد التشابكات هادو وهذاك بنادم اللي كيهضر بديك l'énergie ديال خاصنا unfollow، دير لا حيدو عزاوه نديرو، هادي كاملة هضره نتيجة على انسان ما عندوش فلوس، ما عندوش فلوس de base، ما الفكر ديالو غير واعي باش يفهم شنو اللعيبات، شنو التجليات ديال ديك الهضرة اللي كيقول. ايه ما بغيتيش الناس اللي يخربوا لك في البلاد ديالك، انا متفق معاك، اللي غيخرب يترحل، متفق معاك، ولكن ماشي راه هذاك اللي خوتي صافي طلع شوية في واحد الدولة بحال المغرب اللي الناس ديالها ماشي بويض، يعني حنايا ناس ال skin ديالنا في لون مايل الكحل اكثر من انه مايل الابيض، تلقى لا هاد اللعيبة هادي ما كايناش، كتهضر على راسك وعليا، فهمتي؟ انت جاي من الشمال غادي للجنوب و skin tone كيهبط، فهمتي؟ يعني كتلقى في الشمال البيوضيه البيوضيه البيوضيه، انت هابط وانت غادي كتلقى الكحوليه، هادشي راه basique، فهمتي؟ ولكن باش تقول المغرب كامل اللون ديالنا غادي للكحل، لا، اللون ديالنا غادي للبيض، لا، حنا mix، حنا كاملين mix، بالاخص في المدن الكبار. بعدا في المدن الصغار راه كتلقى ولاد المنطقة تقريبا كاملين كيتشابهوا، فهمتي؟ ما كتلقاش بزاف د الاختلاف، وهادشي اللي كاين. الناس والشعب ديالنا محطوط في واحد ال dilemme اللي في شكال، اما هي انه عنصري ضد العرق او العروق او الاعراق اللي اللون ديال الجلدة ديالهم darker، او اللون ديال الجلدة ديالهم اكثر كيفاش كيسميوها، اكثر سوادا من الجلدة ديالنا حنايا، في حين على انه الا كان شي واحد اللي اللون ديال الجلدة ديالو ابيض من الجلدة ديالنا كنطيحوا في العقدة ديال الاجنبي وكنوليو نقدسوه ونقدروا نعبدوه كاع، وهادشي كيبان. donc غادي يجي، انا نحطكم في امثلة باش نسهل عليكم. غادي يجي مغربي اللي normalement هو كيبغي يداوي العرق ديالو، او لا اصلا حنا المغاربة ولا فينا بكثرة هادشي اللي طرا دابا ولا فينا حتى نكران الذات، يعني بنادم يقدر يسبق واحد ابيض عليه على ولد بلادو، فهمتي؟ يقدر يتعامل مزيان مع واحد ابيض على انه يتعامل مع واحد ولد بلادو البشر. هاد ال point هادي متفق معاه 100% مع بلال. علاش؟ حيت شفتها شحال من مرة ما جوج، كنلقى مثلا كيجي مغربي باغي يقضي شي غرض، كتنوض هذيك اللي في ال réceptionniste مثلا، كتنوض كدير فيه ها وكتبقى تعوج عليه وكذا، لا خاصك هادي وكتصيفطو. هادي طرات لي انا بالضبط، طرات لي واحد النهار كنت غادي نقضي واحد الورقه، بلا ما نقول فين باش ما يصحابهمش كنمعني على وزارة ديال التعليم. ناضت ال réceptionniste قالت لي لا، خاصك تمشي تجيب هاد الورقة من l'école فلان فلانيه كذا، عاد نقدر ندوز لك ال dossier ديالك. جا واحد اخر ما خلاوش يتسنى، انا تسنيت الصف وتسنيت الناس وهادي، وتسنى اختنا تجي باش تهضر معاها باش عاد تقول لك شنو خاصك تمشي دير وكذا. جا واحد ما خلاش sécurité تسنى من الاول، قال لي دخل سول، راه هي لداخل. سول، قالت لي خاصك ورقة في الاول، قالت لي خاصك ورقة في الاول. ما جلسش يتسناها تجي ولا شي حاجه، ومشى جاب الورقة وجا قضى الغرض. دغيا سرات لي الامور. لا انت يا مغربي، انا مغربي، لا انت خاصك تسنى هذاك، لا انت خاصك تسنى وتسنى خيتي تجي وهادي، ماشي تسولها ولا كانت شي حاجة ناقصه تمشي تقضي الغرض. الا ما كانت شي حاجة ناقصه تسنى نوبتك ودوز. متفقين؟ ما عندك ما دير. الطرا ديالو، اللون ديال الجلدة ديالو واللون ديال الجلدة ديال الاخر بحال بحال. غنعطيكم امثله. مغربي غيتعامل خايب مع ناقص حيت يسحابو اللون ديال البشرة ديالو واش جلس اليكس، واش كلا اليكس، واش طيبتو الدجاج الاليكس. خويا بلال، عاوتاني كثرتي في هذا ال sujet هذا، من الاحسن ما تهضرش. الا كنتي كتشوف شي حاجة بحال هذه، الا كنتي كتشوف شي حاجة بحال هكا ولا كثر عليك الهيته bro، فهمتي؟ القافلة تسير والكلاب تنبح، فهمتي؟ خلي بنادم ينبح كما بغى ينبح، وانت كمل لي bro في الفيديوهات وكذا، ال contenu زوين. ولكن واش داك الفيديو زوين؟ انا ما عجبنيش، يقدر يعجب شي واحد اخر. انا ماشي جاني في شكل، ولكن انا personnellement ما عجبنيش داك الفيديو باش نتفرج فيه، ما جانيش intéressant، ياك؟ واحد اخر جات قريبا بحال انك حاولتي تقنعو بلا ان عزاوه زوينين، هو جيتي انت في ديك الوقيته ديال ان بدات ديك المشاكل تيك توك، عزاوه كثروا، المغربيات كيتزوجوا بعزاوه، والدراري المغاربة زعما راه ما كيتزوجوش، والدراري المغاربة كيتعصبوا وهادي، مشات تزوجات عزي وخليها ولد بلادها وكذا، والمغربيات طيحوا بينا، وديك الهضرة وديك البروباغندا كامله. انت حطيتي داك الفيديو على نيتك، الدري درويش كذا، حطيتي داك الفيديو ناضو سمكوك. شراو الدراري، هوبا تهلا.